بغيت نسولكم زعما واش normal جريدة مغربية تكتب عليا هذا المقال؟ اول حاجه، انا هذا ما نعرفوش، وثاني حاجه، انا هذا الا تلقيته في الزنقة نتفل عليه، وانا ما يشرفنيش نتلاقى بحال هذا النوع. هذا راه بوزبال، هذا الوسخ. باش تقول لي انا مشيت نتلاقى بهذا، على انا ملي كنسافر باش هاد الجريدة ما خصهاش تعاقب. صراحة انا خصني نهضر مع المحامي ديالي، وريونا الادلة بانني تلاقيت مع هاد، انني تلاقيت معاه. انا شتي واخا ما عرفت شنو يطرى ليا، هذا ما نعطيش وقت كاع اصلا، ماشي من ال niveau ديالي وماشي من مستواي وماشي نفس المرتبه، ماشي نفس العقليه. واصلا بحال هذا انا بحال هادوك انايا كنتفل عليهم. فهاد الجريدة الصراحة خصها ترفع عليها شكايه، ما يمكنش نسكت ليها. وماشي غير هي، اي واحد كيمس في الوطنية ديالي غادي نعاود لمو التربيه، واي في الوطنية ديالي او تهضر فيا غنعاود لمهم التربيه. الوطن خط احمر، وحتى انا خط احمر، صافي. انا نعرف كيفاش نربيكم. بغيت غير نسولكم واش عندكم عادي تاكلوا طروش من عند طالوني؟ انا قلتها لكم مرارا وتكرارا، تنقول لكم شوف، ملي تلقاوني في اوروبا او في تركيا، كلمة تطيح بيا او تحشي لي الهضرة او تسبني شي مسبة غير صغيره، انسان، لانه غنربيك وغنربيكم حتى نتوما. الا كان شي واحد فيكم باغي يزعم عليا شي مرة يعايرني هنا في تركيا ولا في اوروبا، يقول لي طرب، انا راه ما تنخافش وما تنرجعش للور. واي واحد غيقول لي شي كلمة خايبه، ودائما غنبقى نقولها لكم، اي واحد غيجي في طريقي غيقول لي شي كلمة خايبة ولا غيحشي لي الهضرة، راه غنضربو، فهمتوني؟ انا ما كنخاف لا من العضلات لا من الوجه المخسر ولا شي واحد مرجل. انا بالنسبة ليا اي واحد غيجي يعايرني او يقلل عليا الاحترام، فهو المحترم ما غيجيش باش يتخاصم معايا ويحشي لي الهضره. اذا انا كنوحل، بطبيعة الحال انا عندي ليه الدواء يزيد يديه، لانه عارف الا مشى حتى يزيد يديه، ناري دبرها حبسه وياكل عدسه. حنا في تركيا، صافي، هو ال message وصل. هو يا ربي تعمي البصيرة لشي واحد كيما تعمت هذا اللي كلا دابا العصا، كلا العصا. يلا يا ربي كل شي واحد صورنا نحطو عندي في اليوتيوب.